تم زغامون تي في اديني غلا سلام يوجد دو سانير كولار لاكين سي فروز لاكين خلاص دي خمسه كي سام جوتوس عندنا يقدر لو كونغري دو لا سوما 1956 اساكين اقلاغ ذاكين en 2000 le 20 août 2020 دونك نكوني غنتوالي ذا شو خمسه كي سام جوتوس ذا شو ياك كيتسوجد ندير كل خدم من ديك سان كونغري ريوسي انقاد دوكل ياكو جزائريين ايوا كنا ذاوين الثوره غارزدات تروح على السفرات يارانا فرنسا يارانا لي كولون يارانا لو بوفوار فرونسي ايوا كان اد حيوث مورث ماد حيوث مورث محسوب ازكا الراونا هذا فن ضغران هذا فن صوانيين هذا فن تيلين لا ليبرتي وتيلي لا ليبرتي ديكسبرسيون اتيلي لا ديموكراسي اللي هما تاكيا ولكن ارساكي 58 سنه غاياكي سي 62 وراد نبوض على لا ليبرتي ديكسبرسيون وراد نبوض على الديموكراسي دونك توسيني دنوزا غارداكي ايوا كنا نكملا منو ونتسجل la révolution est le 22 février 2019 la révolution ne se fait pas à moitié la révolution إلا قاس تكمل المنحر ثموثاكي إلا قاس تنحر إوا كنا تيلي لا ليبرتي نتاع الصح إوا كن نكني ذا الشعب ذا كذوذ لا بارول توالي وكذوذ لا سوفرينتي بوبولير بوكذوذ إوا كنا كذوذ نتا ديسيدينا في مورتاكي ذا شو ليكونومي يقلقني ذا شو ليكونومي يقلقني في مورتاكي ذا شو السوسيال يقلقني في مورتاكي ذا شو المؤسسات يقلقني في مورتاكي نكوني غير ديسيدين سي لو بوبل دونك لا بارول ريفيندرا او بوبل يوكذوذ أولا يغالي يوكذوذ ديال الجزائر إلا قاتلين سوكذوذ الجزائر إلا قاتلين ووال يمزني الكل كل يونادي في الرئيس مشاس دوثمورت إوا كنا نفاق لهنا إوا كنا نفاق أرتوكذوذ باش كني أنفنو ثمورتنا أكني تفنان للجناس نكوني نتمو قلت باش متنكاس 62 أرساكيا وندي نتقن أسر نتاكمانت يرنا لو كوفيد داكيا ديرنا يرنا ينحذا كمامت النظام صافي غفتكمامت نكاد قرا ونحبسها لا ريفولوسيون دوا كونتينيي سي لا سويت سي لو باراشيفمون de la révolution de 1954 إلا كان داكي العهد الشهداء إوا كن أدخل من ثورة إوا كن أدفع فرنسا الموساكية نكوني غاساكية لو 20 أوت 2020 أنمود العهد ذاكي اللي سخام ثاكية لو خاماكي إفريوز لاكين إوا كنا دنيني نكوني غنكمل لا ريفولوسيون أنا ما نحرض ثمورت إوا كنا جوغا الووال إوا كدو كنسينا تحمد الله يرحم ربي nous avons libéré le pays mais nous n'avons pas libéré encore le peuple إلا أكدو ذاك السيد نحارب في الناس إلا أد نحارب شي لاقل إوا كنا نفلو ثمورت أعطيكم صحة أعطيك صحة دي 54 نوفمبر ديال مزيان إيدي كان القدم ومن الشام أرومي 2019 ديال مزيان إيدي كان إوا كان أداوين سيل اللي يتموت بيان سور اللي ديجا المحنة الميزيريا المزيان